هذه اللي كتشوفوا قدامكم فواكه مصبرة، ولكن ما شاريناش من السوبر مارشي، صانعينها في المنزل. الميزة ديال هذه الفواكه المصبرة أنها ممكن نحتفظ بها سنتين كاملتين، كذلك ما فيها لا سكر لا مواد حافظة لا حتى شي حاجة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فين ما كندير شي وصفة كيجيوني بزاف ديال التعليقات، خاصة من الإخوة والأخوات اللي ما تيبغيوش السكر في الوصفات. الحلقة ديال اليوم غادي تكون إن شاء الله بلا سكر، ماشي مربى ماشي كونفيتير، ولكن تصبير ديال الفاكهة، نوع من التخليل ديال الفاكهة بدون سكر. تسمعوا هذا الأوديو هذا اللي جا من عند هذا الأخ هذا، تبعوا معاه. تحية دكوالية من جديدة وديال السابقة. فيديو ديال النمل ناضي، والله يا بابا وديال السابقة ضربات مصبح. ما خليت خلو الحامض، ما خليت وديال السوق، ما خليت حتى حاجة. غادي وديال السابقة ضرب ليه بات مصبح. واحد العداد عندي في العروبية تما في الدار بقى الطراب ديالو. بسم الله توكلنا على الله. اول حاجه غادي نحتاجو هي واحد المقراج ديال المطيب، ثم الفواكه اللي باغي نديرو اللي غنخدمو بهم. مثلا ممكن نخدمو بالبرقوق، هذا البرقوق الاحمر اولا البرقوق الاصفر، وحتى المشمش ممكن نخدمو به، وممكن نخدمو حتى بالشهديه. ثم قارورات ديال الزجاجيه وواحد الاناء غادي نشوفو كيفاش غادي نخدمو فيه. هذا غادي نخدمو به. بالنسبه لهاد البرقوق، هاد الفواكه غادي ناخذهم نغسلوهم مزيان ونحيدوا لهم هاد العويدات كاملين. طريقه راه سهله جدا بسيطه، ما نخليوش فيهم هاد العواد. كلهم نحيدوا لهم هاد العواد هادي. الجديد في الوصفه ديال اليوم اننا ما غاديش نديرو فيها السكر، نقدروا نحتفظوا بهاد الفاكهه مده سنه كامله. كل ما زادت المده ديال الاحتفاظ بها كل ما كيتزاد كيولي الذوق ديالها رائع جدا وبنين. بالنسبه لهاد القارورات اللي كيسولوا عليهم الاخوات، كيقولوا لي ديال التعليب، باش كنديروا التعليب ممكن نديروه باي قارورات. القارورات هادو خاصين بتعليب الفواكه، كيتباعوا هادو كدير شي 13 درهم الوحده. في حالة إلا ما عندناش هادو وبغينا نستغنيو عليهم، ممكن نستعملوا قارورات العاديين. هاد القارورة ديال الكونفيتير، القارورات كلهم ديال الكونفيتير في كاع الاحجام راه كيصلحوا في التعليب الحراري ولا التعليب العادي، غير تكون الغلاقه ديالها كتسد مزيان، اولا نديروا لها غلاقه جديده. المهم خصها تكون كتسد مزيان. كذلك القارورات اللي كيتستعملوا في الطماطم المصبره، هاد القارورات ديالهم حتى هما افيكاس مزيانين في التعليب، كاع الاحجام ديالهم حتى هما مزيانين. وكذلك حتى اللي كيداروا فيهم المايونيز، القارورات اللي كيكون فيهم المايونيز كاع الاحجام حتى هما كيتستعملوا في التعليب. كانت هاد النقطه هذه اشاره للاخوات بزاف اللي سولوني، قال لي فين نلقاو القارورات اللي نديروا بهم التعليب. هاد القارورات هادو كنغسلوهم عاديين من بعد ما كنفرغوهم من ديك الماده اللي فيهم، بحال الكونفيتير ولا المايونيز اولا طماطم مصبره، كنغسلوهم مزيان وكنشفوهم ونحتفظوا بهم بحال هاد العمليه هذه. غادي نبداو الوصفه ديالنا. غناخذوا هاد الفواكه اللي عندنا كما قلنا من بعد ما حيدنا لهم كلهم هاد الاعواد اللي فيهم، وغادي نفرغوا عليهم القليل من الماء الساخن. الماء راه طيب، كيف كتشوفوا الماء راه طيب اللي كنخوي عليهم من المقراج. من الاحسن ان الاناء هذا اما يكون زجاجي كيتحمل الحراره بحال هذا، اما ديال الانوكس. نعاود نقول لكم الماء راه في درجه الغليان ماشي دافئ. من بعد ما غادي درنا هاد المرحله هذه غادي نخليهم دابا واحد ما كاملاش 3 دقائق ولا 4 دقائق. المهم ان ناخذوا العمليه الاخرى اننا نشدوا هاد القارورات حتى هما نديروهم في واحد الاناء
ونفرغوا عليهم حتى هما شويه ديال الماء طيب باش نعقموهم. نديروا عليهم الماء طيب بحال هكايا، وفي نفس الوقت يسخن الدجاج يعني كيولي يتحمل الحراره. وبحال هكايا من بعد ما كنعقموا هاد القارورات كنبداو ناخذوا هاد الحبات ديال الفاكهه. من بعد ما داز هنايا 3 دقائق ولا 4 هما في الماء الساخن، غادي نهزوهم ونحطوهم في القاروره اللي عندنا بهذا الشكل هذا. من الاحسن اننا نديرو كل فاكهه بوحدها، وحتى الا بغينا ننوعوهم ونخلطوهم بجوج في نفس القاروره ممكن، غير باش تعرفوا الذوق ديال كل فاكهه على حده. من الاحسن انكم تخليوهم بهكايا بوحدهم، كل لون نديروه بوحدو. ثم بنفس الطريقه نملؤوا هاد الاخرى. القارورات هنا راه سخان، وكذلك هاد الفواكه حتى هي راه سخونه. كما شفتوا الفاكهه راه ما درنا ليها حتى شي حاجه، فتحناها ما درنا ليها حتى شي حاجه، بحال هكايا بالشكل ديالها كندخلوها في القاروره. ثم غادي ناخذ دابا الماء الساخن، الماء طيب عاوتاني، ونفرغوه على هاد نعمروا هاد القارورات هادو بالماء ساخن جدا درجة الغليان. هادي حتى هي نعمروا عليها. كيف كتشوفوا دابا درناهم، دابا الماء طيب اللي دايرين سواء هنا ولا هنا. غادي ناخذوا الغلاقات ديالهم وغادي نغلقوهم. غادي الغلاقات حتى هما ندخلوهم حتى هما في الماء طيب باش نعقموهم، ثم نغلقوا بإحكام، نغلقوا مزيان. سخونين، كتسخن بزاف الزجاج، راه كيسخن بزاف. ملي كنكونوا نسدو فيهم بحال نسدوهم، غادي نشدوهم نحاولوا بشويه نقلبوهم على هاد الفاس هذا ونخليوهم فيهم الماء طيب، ثم نغلقوا الاخرى حتى هي نقلبوهم بشويه. دائما نحاولوا نقلبوا بشويه، ما نقلبوش بزاف باش ما تكسرش لينا، ونخليهم بحال هكايا. من بعد ما درنا لهم بحال هكايا غادي نديروا عليهم واحد الفوطه نغطيوهم بها، وهكا ندير لهم شي فوطه اولا شي حاجه بحال هذا الشكل، ونخليوهم بحال هكايا ما نبقاوش نوصلوا لهم تقريبا الاقل واحد 12 ساعه. من بعد ان شاء الله نرجعوا ليهم ونشوفوا العمليه واش نجحات لينا ديال الصبر ولا لا. من بعد ما غادي نرجعوا ليهم غادي نوريكم العمليه ديال التصبير كيفاش تعرفوها بانها نجحات. يعني احتفظوا بالقارورات بدون ثلاجه بدون اي شيء، ونعرفوا كيفاش كتكون العمليه فاشله باش ما نطيحوش في الخطا. بسم الله على بركه الله. من بعد ما مرات 12 ساعه هاد القارورات بردوا كيف كتشوفوا. اول حاجه باش نعرفوهم بانهم ولاو مزيانين، هانتوما كيولي الشكل ديالهم بحال هكايا. دابا هاد القارورات نجحات العمليه ديال التخزين ديالهم. علاش؟ لان دابا الا شفنا هنا الفوق ديال الغلاقه بحال تمصات من الداخل، باش كنكونوا يلاه عمرناها وسديناها كتكون منفوخه، هذه كتنفخ بحال كتنفخ شي شويه. من بعد ما كتبرد كنخليوها 12 ساعه، فاش كنجيو كنلقاو دابا هنايا دخلات والاكسجين تحيد من القاروره، والجرات هذه يعني تجينا صعوبه في الفتح ديالها. دابا الا بغينا نفتحوها ما تبقاش تفتح لينا بسهوله، والدليل على النجاح ديال عمليه التصبير ديالنا. هاد الفواكه هادو اللي درنا راه ممكن يبقاو عندنا سنه كامله، ما غاديش يخسر هادشي اللي فيهم، ما كيخسر ما والو، بالعكس كيزيد كيولي زوين الطعم ديالو. الا بغينا نستعملوهم زعما في مده قريبه، على الاقل نخليهم 15 يوم، هذا فاش ممكن نستعملوهم. الا كانت كتنفس القاروره ولا كتدخل شويه الاكسجين راه غادي يخسر لينا هادشي اللي فيها، وان العمليه ما نجحتش. اذا خصنا نحلوا هذيك القاروره ونستهلكوها ما نخليوهاش. الا كانت العمليه عندنا ناجحه وما كتدخلش الهواء، ما كيدخل لا هواء لا والو القاروره، صافي هذه راه نحتفظوا بها دابا
مده اللي بغينا. على العقل نخليوها غير 21 يوم بعدا اولا شهر، ديك الساعه ممكن نبداو الاستعمال ديالها احسن حاجه. وكما قلت لكم راه تبقى عام وقد ما طولات هي قد ما تكون زوينه في الطعم ديالها. نتمنى ان هذه الحلقه هذه تكون نالت الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.